هذا الحساب هذا عندي قديم، وفاش كتجمع مثلا 100 200 300 ولا نقولوا 900 باش تسبين على شي لعاب، كون هاني ما غاديش يطلع لك. هذا الحساب هذا ثاني جديد، تجمع 100 200 coins غتسبيني، عندك حظوظ كثيرة انه يطلع لك شي لعاب epic، بحال مثلا طلع لي روبرتو كارلوس وكرويف. وهذا الحساب ما مكمل عندي حتى شهر وما كنلعبش بزاف فيه. هذا الحساب الثالث هو جديد وعندك بين وبين، يعني مرة هكا ومرة هكا، ولكن ماشي بحال الحساب الاول، تا هو فيه واحد شوية ديال الزهر. وشنو لاحظت؟ وقولوا لي الاراء ديالكم في التعاليق. لاحظت انه كاين انواع ديال الحسابات. الحساب الاول عندي غتسبيني على ال pack كامل عاد غادي يطلعوا لك اللعابه. الحساب الثاني عندك حظوظ كبيره، يعني مثلا تخيل انك تسبيني ب 900 ضروري غيطلع لك شي لعاب، ماشي 100% ولكن عندك حظوظ كبيره. تسبيني ب 100 عندك حظوظ كبيرة انه يطلع لك شي لعاب. الحساب الثالث مرة هكا ومرة هكا، يعني ماشي كفس بحال الاول. فشنو الراي ديالكم في هذه القضية هذه؟ فهاد الحسابات جداد. الحساب الاول عندي اللي هو هذا كنفكر ندير مسابقة عليه، شنو بان لكم؟ الحساب الاخر الثالث اللي هو هذا، شنو بان لكم ندير تا هو عليه مسابقه؟ هاد الحساب هذا اللي وليت كنلعب به، بطبيعة الحال ما فيهش مدرب، ما فيهش بزاف د اللعابه، مازال خاصني شي لاعب في وسط الميدان وهادي، ولكن ما بيش مازال ما طورتش كاع اللعابه 100%، ولكن مقاتل معاهم، طلعت لل division 2 وكذا، واللعب فيه خفيف يا سلام، عكس ال compte الاول ديالي اللي فيه انك كتسبيني ما كيطلع لك والو، قليل فاش كيطلع شي لاعب. زايد اللعب فيه واخا عندك دوك اللعابه كاملين اللعب فيه ثقيل. هاد الحساب هذا جديد ناضي الخفة وكذا، واخا كتخسر كتكون مستمتع بالكره، ما كيبقاوش اللعابه ديالك ثقال، ما كيكونوش اللعابه ديالك ثقال. هذا واحد من الحسابات اللي غادي نديرو عليه مسابقة ان شاء الله. نبداو بهذا، وال compte الثاني هو الواعر الواعر ديال بصح، فيه بزاف ديال الاساطير. غادي على بركة الله. هذا هو ال compte الثاني اللي غادي نديرو به مسابقة. ال compte الاخر المفرقع راه غيجي من بعد هذا. المهم عندنا فيها التشكيلة هذه. المهم compte ماشي واعر top de top، ولكن الناس اللي يلاه باديين وما عندهمش شي compte اللي مزيان وهادي، راه compte ما بيش، يعني فيه اللعابة. عندك هذا epic، عندك راول، عندك بيرباتوف، عندك ديوف، ميسي، هويسن. المدرب هذا اللي كاين، يعني المدرب هذا. وعندك البدائل، كاين بابي، كاين هازارد. المهم واللعابه كاملين مازال ما تطوروش، يعني خاصك تطورهم وتزيد لهم المهارات وداكشي كامل، يعني هاد اللعابه كاملين غيطلعوك 100. المهم غيخصك حارس مرمى، غيخصك حارس مرمى باش تكون عندك تشكيله مزيانه. هاد ال compte هذا الناس اللي مبتدئين ولا المتوسطين، compte اللي تقدر تخدم عليه والسبين فيه، ملي كتسبيني فيه الزهر صراحة كيطلعوا لك اللعابه. هذا بخصوص ال compte الاول. نمشيو لل compte الثاني، وهذا الحساب اللي كيتسنى الجميع. نبداو بالمدربين. المدربين اللي عندنا هما هادو: فابريغاس، عندك تشافي الونزو، ديشون، روبين اموريم، هاد الصهربي هذا، عندك الايطالي، وعندك باتريك فييرا. هادو هما المدربين اللي كاينين. هاد باتريك فييرا بلاتي اسلوب ديال اللاعب ديال long ball out wide. هادو هما المعلومات. غادي نمشيو نشوفو التشكيلة. هي هذه التشكيلة ديالنا، يعني كيف ما كتشوفوا. هاد كولر هذا فيه 2 متر، يعني الا كنتي كتلعب على العرضيات هاد خونا يهنيك، يعني اي كره جاية عرضية غتماركا. ضرب معايا فيه 2 متر و 2 سنتيم. اللهم بارك. راشفورد، المهم هادو هما البدلاء. تقدر تلعب بهذا هنا، تقدر تلعب بهذا هنا. انت شنو بغيتي؟ هذا المدافع الافضل اللي كيقولوا عليه الافضل. وعندك هاد باتريك فيرا تا هو كذلك. المهم هادو هما اللعابه اللي كاينين، هادي هي التشكيلة. وهنا كاين البدلاء، كانافارو كاين عندي جوج مرات، كاين عندي حتى هاد النسخة ديال ريكارد، هاد خونا هذا داروين. هادو كاملين اللي الفوق راه كيوصلوا 100. كريستيانو رونالدو هذا ما كيوصلش 100، واقيلا 99. هادو هما اللعابه اللي كاينين. صافي لتحت كاينين غير دوك ديال الجيبي. المهم هذا هو ال compte ديالنا تاني، تا هو غادي نديرو عليه مسابقة ان شاء الله، ومسابقات كتار غيكونوا ان شاء الله. ما عليك غير تابونا وخليك على القرص ان شاء الله، وغيكون دائما الجديد. كيجاوكم les comptes. السلام عليكم.